السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة دخول شهر رمضان الكريم علينا. خلاص فاضل ايام بسيطة جدا ويهل علينا احسن شهر في السنة. ربنا يعيده علينا بالخير واليمن والبركات وعلى المسلمين جميعا يا رب، وتكون ايام خير وبركة علينا جميعا، ويزيح عننا البلاء والغلاء يا رب العالمين، اللهم امين يا رب. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة بتبقى حلوة جدا في رمضان، هو الجلاش، اصابع الجلاش المكشكشة دي. انا بحب كل وصفات الجلاش بصراحة، وخصوصا في رمضان طبعا مع الكنافة والقطايف والحلويات بتاعتنا الحلوة بتاعت رمضان دي. بس قبل ما نبدأ وصفتنا نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم، ونشترك في القناة لو مش مشتركين، واعملوا لي لايك وكومنت وشير عشان الفايدة تعم على الجميع ان شاء الله. اول حاجة هنا هنعمل الشربات بتاع الجلاش بتاعنا. انا معايا كوبايتين من السكر، بحطهم في كسرولة كده، وبعدين بحط عليهم كوباية ونص من المية. ممكن تحطي كوبايتين، بس الكوباية ونص بيسرع معاكي اكتر، يعني يخليه يبقى تقيل بسرعة. وبعدين في نفس الوقت على طول بحط نص ليمونة قبل ما اولع عليه النار خالص يعني. وبحط معايا باكت من الفانيليا بيدي ريحة حلوة قوي للشربات بتاعنا. وبعد كده بولع عليه النار، وبعد الغليان بعد ما بيغلي بعد حوالي 10 دقايق، وبعدين اطفي عليه واسيبه على جنب يبرد، لان احنا بنحتاج الشربات بتاع الجلاش يكون بارد وتقيل زي بتاع الكنافة كده. وبعدين معايا هنا لفة من الجلاش كانت نص كيلو، هجيب كده ورقتين مع بعض. ومعايا كوباية من السمنة دي مخلوطة، بلدي على عادية. ممكن تحطي 3/4 سمنة والربع زيت، سمنة بلدي يعني والربع زيت، عشان الزيت بينشف معانا الجلاش، فيعني متكتريش منه لو انتي حابة تحطي زيت يعني. وبغلف كده كل ورق الجلاش بتاعي بالسمنة، مش لازم ان انا احط كتير، بس اهم حاجة ان انا اغلف الجلاش الورقة كلها بالسمنة يعني. ومعايا هنا سوداني متحمص مجروش كده، انا مش بحب اطحنه قوي، بحب احس بطعم السوداني في الجلاش او في اي حلويات كده، يكون ايه سليم، وكان مدي طعم حلو قوي ومقرمش بصراحة. ومعايا هنا كام عصاية الشيش طاووق، دول كام واحدة كده مع بعض، حوالي 4، ولفتهم معايا بالورق الاسترتش النايلون ده، عشان يبقوا سهلين معايا ان انا الف عليهم الجلاش. وتنيت اول حتة كده من الجلاش ما حطيتش فيها عشان احط فيها العصاية بتاعتي، واحاول ان انا كشكش كده الجلاش معايا عشان يبقى مكشكش. ف وبضمه كده على بعضه، وبعدين بسحب العصاية بتاعتي من الجنب التاني بكل سهولة. ممكن لو عندك اي اداة يعني تلفي عليها تكون اسهل عندك، عادي مفيش مشكلة. وبحاول ان انا اسوي الجلاش بتاعي كده، لان الجلاش ده بصراحة ما كان يعني ما طلعش حلو، كان بيتكسر معايا. فانتي لازم تجيبي جلاش يكون طازة، بالذات في الوصفة دي، عشان يطلع لك الجلاش بتاعك صوابع في النهاية تبقى شكلها حلو. وبرضو ده كان جميل جدا يعني، انا كنت بحاول اسويه يعني على قد ما اقدر. ومعايا هنا صينية ألمونيا بكون دهنها بالسمنة كده، وبرص فيها الجلاش بتاعي اهو زي ما انتم شايفين. ممكن برضو تعملي ورقة ورقة، وممكن ورقتين على بعض. لو انتي عايزة صوابع رفيعة هتعملي ورقة واحدة، بس هي دي كانت مظبوطة بالنسبة لي بصراحة، يعني مكانتش ولا هي آه، تخينة ولا هي رفيعة. وبعمل اهو زي ما انتم شايفين، انا لقيت لفة الجلاش مقسومة نصين بصراحة يعني، عشان كده بقول لكم هاتوا الجلاش يكون طازة ومن حد يكون مضمون. بس الراجل ده كان يعني، انا هغير الراجل بتاع الجلاش ده، كنت بجيبه منه كان بيبقى حلو، مش عارفة ايه اللي حصل له. وبدهن اهو، بتني الحتة اللي قدام دي، وبعد كده احط السوداني بتاعي، بفرده كده على الجلاش كله. وبحط العصاية بتاعتي كده وبلف كده، احاول ان انا ابرمها على قد ما اقدر رفيعة اهو. باجي اسحب اهو اكشكشه، وبعدين اسحب العصاية من الناحية التانية عادي اهو زي ما انتم شايفين بكل سهولة. هي بس مش اكتر، بتدي منظر شكله حلو وخلاص يعني.
ممكن تعمليه كده من غير العصاية ومن غير الكشكشة خالص، بس دي بتبقى شكلها حلو، وبتبقى مشهورة في البقلاوة التركي، يعني بيعملوها كده بالشكل ده. اهو بوريكم كذا واحدة معايا. ويا ريت يا جماعة اللي وصل معايا لحد هنا ما ينساش اللايك والاشتراك في القناة لو مش مشتركين، وتعملوا لي شير كده مع اصحابكم وقرايبكم عشان قناتي تكبر بيكم باذن الله. اهو شايفين الجلاش معايا برضو متكسر، يعني بحاول ان انا افرده كده عشان اعرف ادهنه كويس بالسمنة. بس هتطلع في النهاية حلو قوي، يعني هيعجبكم ان شاء الله. يعني جربوا الوصفة دي واعتمدوها كده، احفظوها عندكم لشهر رمضان ان شاء الله تعجبكم جدا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه افضل الصلاة والسلام. وببرم كده، ده برمة رفيعة زي ما انتم شايفين. اهو بسحب العصاية من الناحية التانية وبكشكش كده وانا بطلعها، وبس كده بقطعها كده سمبوكسات. انتي ممكن تقطعيها عادي متسوية زي ما انتي عايزة، بس التقطيعة دي بتديها شكل حلو قوي. وبكون مولعة بقى الفرن وانا شغالة كده في الجلاش بتاعي حوالي 10 دقايق يسخن. وبنزل الشبكة بتاعة الفرن على اول رف من تحت خالص، وبحط الصينية بتاعتي واول ما تحمر من تحت بولع لها الشواية لو هي ما خدتش لون من فوق، عشان انا ما عنديش مروحة في الفرن بتاعي، فبولع لها الشواية شوية تاخد لون من على الوش كده، وبس كده وبطلعها. خلاص خلصت كل الكمية بتاعتي معايا، وبدهنها بباقي السمنة من على الوش. لازم اغلف وش الجلاش كله بالسمنة كده زي ما انتم شايفين عشان يستوي كويس ويحمر معايا. وانا بقيت الجلاش بتاعي ده السوداني بتاعي ما كفاش الجلاش بصراحة، فكان عندي كنافة في التلاجة، طلعت شوية كده وقطعتهم وحطيت عليهم سمنة وشوية سكر، وحلوة قوي الحشوة دي وهي نية زي ما هي كده، وحشيت بيها باقي الجلاش معايا. بس بصراحة المقطع ده ما جاش يعني. وحشوة الكنافة بتبقى حلوة برضو في الجلاش جدا، ممكن تحمريها وممكن تسيبيها نية كده زي ما هي، بتبقى طعمها حلو قوي. واهو طلعت الجلاش بتاعي، يعني خد حوالي تلت ساعة كده في الفرن او نص ساعة تقريبا. بس هو الكاميرا ظلماه بصراحة، اللون بتاعه احلى من كده، بس عشان الإضاءة مفتحة لونه شوية. وبعدين بحط الشربات بتاعي معايا في الإزازة دي عشان أعرف أتحكم في الشربات وهو لسه طالع من الفرن كده، بزقيه كده زي ما انتم شايفين، عشان ما بحبش الجلاش يبقى مسكر قوي بصراحة. فبحط كده بالإزازة دي كده، ما بتخلوش يشرب شربات كتير وبيبقى طعمه حلو قوي. والنص كيلو جلاش عمل لي كمية حلوة بصراحة، يعني كان حلو قوي يعني، كفى كل البيت. وطلعت لسلفتي والحماتي، كان حلو قوي ما شاء الله. يعني اي حاجة حلوة يا جماعة تعملوها حاولوا ان انتوا يعني تدوا للي حواليكم منها، والله الحاجة بتزيد مش بتقل يعني. وكمان عشان تفرحوا اللي حواليكم وتكبروا بخاطرهم، بتكون حاجة بسيطة وسهلة يعني بس بتفرح. اهو انا اول ما طلعته من الفرن غطيته كده شوية عشان ما يبقاش يطرى شوية، بس انا بحبه مقرمش بصراحة. وهو دقته معاكم كان مقرمش وحلو قوي، طعم السوداني فيه متحمص ومديله طعم حلو وجرشة كده حلوة. وبرصه كده في طبق التقديم بتاعي زي ما انتم شايفين. واعذروني يا جماعة ان انا يعني صوتي تعبان شوية واتأخرت عليكم في الفيديوهات شوية المرة دي، عشان بقى التوضيبات والتنظيفات اللي بتبقى قبل رمضان دي بتبقى هدة حيل بصراحة. كل سنة وحضراتكم بخير. ولقيت الجلاش بتاعي مش مسكر قوي، فحطيت كده عليه شوية شربات من على الوش، يديله لمعة حلوة برضو قوي، شكل حلو.
وبس كده، وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب يعجبكم وتجربوا الوصفة بإذن الله، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. وكل سنة وحضراتكم طيبين. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامة.